حفظ القرآن مرتبة جليلة ومنزلة عظيمة، أن يستودع الله جل وعلا كلامه في صدرك أيها المؤمن. فإذا فقه العبد هذا المعنى حافظ ولازم المراجعة والإتقان، لأن الذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق له أجران: أجر التلاوة وأجر المشقة. الشيطان يحاول أن يضعف همتك وسيرك نحو الله سبحانه وتعالى بتخذيلك وإحزانك أنك لست من أهل القرآن، أو أنك إذا حفظت القرآن قد تنساه، وأنك إذا نسيته قد تعاقب، استنادا إلى أحاديث ضعيفة. والصواب أن المؤمن يجاهد في هذه الدنيا، فإن من علامات المجاهدة أن يصبر ويصابر. والله جل وعلا يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فإذا استشعرت أن القرآن نور يقذفه الله في قلب العبد، أعانك الله جل وعلا بعد ذلك على المراجعة والتعاهد. والنبي عليه الصلاة والسلام أخبر بقوله: تعاهدوا هذا القرآن فوالذي نفسي بيده له أشد تفلتا من الإبل في عقولها. فالنبي عليه الصلاة والسلام يحلف وهو صادق عليه الصلاة والسلام. فعليك بالمراجعة والتعاهد، ولو أنسيت شيئا راجع نفسك وعاهد نفسك، فإن الله سبحانه وتعالى سيعينك بعد ذلك.